خوتنا السلام عليكم. هادي appartement درنا لها chauffage central. هادي هاي الخدمة، les radiateurs يجو تحت الطاقة. هذا صالون كبير، هادي كوزينة. انا كتشوف جوزنا تيوات بوشينا حالة، جوزنا PVC وربوشينا. هاي الخدمة خوتنا ما شاء الله، ربي يوفقنا. هنا يروحو la nourrice. هادي appartement هاي كيفاش الخدمة هنايا bien aligné. هاديك mélangeur meuble à bâbord، هنا يجي sèche-linge. وهنا كيما كتشوفو راني بديت ال reboucher باش ما يقيس حتى واحد التيار. وهادي تواليت كيف كيف ثاني كملناها ربوشيناها. وربي يوفقنا خوتنا. السلام عليكم.